ومساء الخير عملائنا الكرام، مساء الخير على احلى مشاهدين ومشتركين في قناة عالم الأجهزة الكهربائية. والنهاردة رجعنا لكم فيديو جديد وريفيو جديد، والنهاردة معنا غسالة 10 كيلو اوتوماتيك من بوش 1400 لفة، غسالة بوش ألماني. هنتكلم عن مواصفاتها ومميزاتها وطريقة تشغيلها، بس خلينا الأول أشكر كل الناس اللي بتدعمنا في القناة باشتراك أو تعليق أو لايك، وبقول للناس اللي لسه أول مرة تشوف فيديو النهاردة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. الغسالة دي انفرتر يا جماعة، 10 كيلو 1400 لفة أعلى سرعة. ده الحلة بتاعتها من الداخل، عندنا الزعانف داخل الحلة عالية جدا، فبالتالي بتحتك بالملابس وتديك نظافة عالية جدا. عندنا الباب بتاعها من جوه لونه أسود في سيلفر. عندنا اللوك بتاع الباب حديد، الباب بتاعها أو السنتر بتاع اللوك بتاع الباب بالضغط والشد. الإزاز بتاعه مطبوخ أو مطبوع عليه اللوجو بتاع شركة بوش الألماني. وده التايمر بتاعها، هي ديجيتال. ده درج المسحوق. الغسالة سلسة جدا، ثبات عالي جدا في التشغيل. الصوت منعدم، شبه ان ملهاش صوت نهائي. الغسالة دي ليها عازل، ليها 4 رجول من تحت لمستوى ارتفاع مستوى الغسالة. عندنا اكتر من 15 بروجرام، عندنا بروجرام اقطان واقتصادي وملون واقمشة اصطناعية وسريع وملابس حساسة وبطانية وحاجات ناعمة وحراير وصوف، وكل انواع البرامج موجود في الغسالة دي. وكمان الغسالة دي فيها اوبشن زيادة، لو عايز تجفف بس او تعصر بس موجود فيها جميع البرامج في الغسالة ديت. وان شاء الله نعمل لكم فيديو قريب طريقة التشغيل عملي، وازاي ان انت تستخدم كل برنامج لوحده بالطريقة ديت. عندنا الشاشة ديت شاشة كبيرة جدا. عندنا هنا في برنامج غسالة إضافية، عندنا زرار درجة الحرارة، زرار العصر، زرار الشطف، منع الكرمشة. ودي شكل الغسالة كلها. ضمان 10 سنوات من بوش ألمانيا يا جماعة. تمن الغسالة دي عامل 10,299 جنيه. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك في القناة، واللي محتاج اي معلومة يسيب لنا تعليق تحت وهنرد على كل الناس. وسلام على احلى مشاهدين ومشتركين.